وفجأة جاك شخص ملياردير. الحين لي يمني حاطه يدي كذا. يا ابن الحلال. كاني عجوز انا ادور لحد الله يلعنه. الحركة يا اخي شينه. كاني ايدي فيها غوايش. يا اخي كذا الله فعلك، هذا اليوغا. كاني طلعت من القرية الشعبية محني 3 دي. يا سعود هذا اليوغا، يا سعود هذا اليوغا. بالله. دقيقة. المهم يا طويل العمر سامة، جاك الملياردير ذا ما عنده عيال يرثونه، قال لك انت مني 30 مليون. ها؟ جاك قال ما عندي عيال يرثوني وانا ما ودي فلوسي تروح كذا. 30 مليون. 30 مليون ريال. هذه فيها استدعاء دي. وين على طول؟ اسمعني، جاك الرجال وحطها باسمك، وش اول شيء بتسويه يا سعود؟ لا غمض غمض وتامل. في كاميرا جات وين اليوغا؟ في كاميرا ابوي واقف الباب. تامل تامل. يرحم والديك. انا سعود القحطاني يا بنت. دعوا لابوك الجنة الله يرحمه. الله يرحم والديك. لا والله شكرا، الله يرحمك الجنة. يا رجال ما بصاحي. اعطاك ماء. الله يجزاه خير، الله يجزاه خير، الله يجزاه خير، الله يجزاه خير. ما عليه ما عليه لا تطلع فيه، اي لا تطلع فيه، ادعي له خلاص. الله يجزاك خير. يا ابوك الجنة، الله يرحم والديك، جزاك الله خير. يا رجل وين اليوغا؟ عندك قد يتصدق الحين علي. ما درت، راح ادخل والله انا مسامحك، راح ادخل. الله يلعنك، الله يلعنك، قد يعطيني ماء. خير حرشه. والله وجه.